الصلاة على النبي. الله يستر فيهم جنب الحال. اللهم لا يحمل الضيق. يا الله الله يخرج هذا من أبو فارس. الله يقبل منك والعمر. الدنيا لا صارتها ما وما ما طاح في البحر. تلمس هذه والله يا العالمين انهم يهلمون الى سبح الله والله مخليهم هم يستاهل، لكن عارفين انه ذنب ولا هم انه ذنب. المنطق اسمعوا المنطق. نعم. لكم 100,000 وهل عندنا الثاني ويقولون عليها واللي يرجع صلوا على النبي. الله ان شاء الله يعين ذلك ويكون معه ويعينكم ويخارج هذه مما هو فيه. انت يا الرفاقه ونعم من اول وتالي. هذه عنده هنا قروش النيال زايد وله من القروش اللي عنده 100,000 اللي عينه تقال سلامتكم طالت عمره.